علاه دايرها كي العادة؟ والو، حرن الشماتة. واسمه ذي الجرار؟ سميه المكار. جدي هذه مال في ديرها في الشتاء. يا تلهانا في جويليا، المازوت طابخ وما هبش ينوض. جدي ما لا طبعوا. لا لا، قنزيد نديه لمو ترضعوا. واش نديرو؟ الصوارد اللي فورنيتهم عليه كاع وما قرش فيه. هذا نديه نسكرفو من الحدرة ولا نبيعو ميزان ونروح نشتري دراكتون واحد اخر رجلا فيني. جدي نروح معاك. الواحد قلبه خارج وانت راسك فيها. ما تدورش غير يسرى، روح طول وعاود ارجع. ايه. فهمت؟ وكي تلحق ثم. يا تلا هبط لي من وذني، من الصباح وانت تجعجع عليا. صاي عرفنا البلاصة، هيا بالعافية. هاي. جدي ها هو تراكتور. وش راه كاتب في البراكه؟ بوهليكا، احبس احبس. جرار جرار، هيا خويا زوالي هيا. خايب وطايب ياكل pièce يحوس على المال سايب، خايب وطايب ياكل pièce يحوس على المال سايب. ادخل ماكش راح تتعلمها، الويك تبقى مكلح. اه. هذا راه دراكتون، هذا طاب من الخدمة وركبت عليه الخلايق وكل، كنت تحط فيه دراهمك شغل لحتهم على طول يدك. ها هو الجرار المعترق اللي طول الطريق وانا نحكي لك عليه. الله يبارك، جديدة. و200 ومقدر و garantie مع شركة تيرسام، والاسعار من الفتلاون. في المتناول. جرار طاف من ترسام، الاختيار الموافق. ارحي ارحي، العام عامك يا تيرسام.